السلام عليكم اخوتي. اليوم مقلب جديد، هذا المقلب الهربة édition. غندير مقلب في راجل اختي، طاحت عليه واحد الفكرة جهنميه. انا والوالده، الوالدة كطيح علي شي فكرة كنجي نقولها لها كتقول انا معاك. حيت انا عارفه كيبغيني وعارفه الا داروا ليه شي حاجة كيخلي لهمش، كيسبهم، ما كيخلي لهمش. وغيتعصب، غنكريزيوه. قلت له هذه هي النقطة الضعف عادي. قلت لها غادي يجي- كيبغيني ما بغاكش دير ليه. شنو هو هكا. المقلب؟ باش ما نطولوش عليكم، مقلب زعما غيجي راجل اختي غيلقاني كندبس انا والوالده، كنسبها، كنغوت عليها، المهم كنقلل منها وغنشوف رد الفعل شوف رد ديالها. الفعل هو راه ديال هو راه عادل. دابا شوية غيجي لعندنا حيت غيجي يتغدى معانا، حنا غنبلاصيو الكاميرا. خليكم معانا. نتوما معانا خوتي، حنا بلاصينا الكاميرا، une fois غيتم جاي راجل اختي غادي خليكم نبداو. معانا. نتوما معانا. انت راك ما كتحشمش. والله الا زينة امي، انت ما كتحشميش. والله ما بقيتي كتحشم. على الشيطان انت بعدا امي، خليني كنمرق منك يا امي، ما تبقاش تقولي شي هضره ما كايناش، الله يرحم لك الوالدين. والله ما كتحشم. انا ما كنحشمش. ما كتحشم. انت اللي ما كتحشميش. انا اللي ما كنحشم. الله يرزيني الا انت اللي ما إي كتحشميش. والله يكثر خيرك اوليدي. عليكم السلام. عليكم السلام. قال لك الله يكثر خيرك اوليدي، وليتو بعدا كتسنطح في الوجه، وليتي كتهضر في الوجه. امي يا امي، نعلي الشيطان، الله يرحمك الوالدين، باغا ترديني انا الغلط. واه انت الغلط. يلا وهضر معاها. مالك انت ما غلطش، كيفاش انا حلفي الغلط؟ بالله لا انا الغلط. انت الغلط. الله ينزل عليك المسخ. راك وليتي كتهضر. الله ينزل عليك المسخ امي. ما بقاش خمي كيحشم عادي. سير امي نعلي الشيطان. هذا هو المشكل. زعما هذه هي امك اللي كتقول امك عزيزه. واي. واش على امي عزيزه اخر عادي، الله يرزيني ما كتمرق مني، كدير الفرزيات. العجب عادي. هاد السيدة كدير الفرزيات اخويا. يلا اسمع عادي. كدير الفرزيات. اسمع عادي. كدير الفرزيات فيا. معانا. يلا. مع خوتي كاملين، مع العالم. ياه. اه. ما تغوتش سير عليا. حيدي الدك. اسمع الغوات عادي، شوف عادي. حيدي الدك امي. مرق مرق شوية. سمعتي اخواتك، شتي راك راه امك زعما. راك كتشوف، راك تربيتي معانا وشتي شنو داير كدير عليهم. الفرزيات هاد السيدة. والله ما هذا طلعت لي في كتسمع. راسي. يلا زيد. طلعت لي في سمع. راسي اخي عادي. زيد عادي، سمع زيد. هذه راه امك. سمعتي اللي كتقولوا لي، سمعتي اللي كنصابره معاهم شحال تمحنت وكنسى معاهم. عليكم، شحال تعذبت عليكم. لا داكشي تمحل كبار. وغتمحل علينا اخويا، الا تركب من فوق راسها واش مرض عادي. ما تركب فوق راسك، بغيتي أشرف. ولا كرهتي راه تركب فوق سمعتي راسك. سمعتي فودنك. بغيتي باش ولا اللي كرهتي. كنقول هذا. دابا رجعتوا لي انا الغلط، واش رجعتوا لي انا الغلط؟ أو ماشي انا الغلط، ماشي انا الغلط، ولا على الشيطان. انا عندي غينقلب غينقلب امي غينقلب، راه قتلني بصح كنضحكوا معاك الصاحبي. راسي. قلتها لك، قلتها لك، قلتها لك، قلت لك عادل. ويلي. واش يدك؟ يدي بصح امي، يدي بصح بصح، يدي بصح امي، يدي اي امي يدي. امي انت وليدي، امي انت. امي يدي كتحرقني، حيدي. ناقص عليا، ناقص عليا. درست امي. اويلي استغفر الله. عادي عادي. اويلي عادل هرستي عادل. ايدي. اويلي عادل هرستي. كتحرقني بريك، يدي كتحرقني بصح عادي. امي انت على ولدي، امي انت جا عادل. يدي كتحرقني، يدي عادل. بصح، يدي كتحرقني بصح. ويلي ويلي ويلي. يدي كتحرقني بريك. هرستيها عادل. ويلي. انا المقلب الثاني ليك. العلقة. هيا لا لا لا. جرس على امي ويلي. المقلب. انه عادل. المقلب جوج مقالب في مقلب واحد. واو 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 واو، ولكن السينة عادي الفراي الصاحبي. شي كتحشم، راه انا ضربتك بالبونجه. الله يرزيني لا فرعني فراي بالله، شوفوا يدي كي ولات. مشيت نديرو العادل دارو ثاني. جوج مقالب في مقلب واحد، شي عادل مازال مسدود. العادل. بقاش كيحشم، والله ما بقى كيحشم. انت بغيتي تدخل معايا العالم بلا مقالب اخويا، اش غندير لك خوتي؟ وقفتو عليه. الله يرزيني جوج مقالب في مقلب واحد يكون، والله الا فرعني، شوفوا يدك يا حمراء، الله يرزيني الا فرعني. شوف باش. ويلي ويلي ويلي، كنشوف بلاتي، الله يرزيني ما كتحشموا. ها مقلب عليك، ها مقلب ليك عاوتاني. شي جينا كاع في خطره. شوف هاوكي بلايت امي، والله الا حشومه. شوف شوف شوف. ديرو حيد علينا هذاك العيب. ايه. كنجفو سميرة. الله ما يجيب. انت شوف. تنحطه ما نعقلش عليكم. لا. ايوا خوتي، واش شفتي اللي يثيق فيه؟ غادي نديرو مقلب العادل، صدق غادي ندير، ولكن انا شفتو ضربو بكرسي، قلت صافي. والله الا راه فريت تفرعت، ها انت شوفي صافي يدا خوتي. صافي بصح. مازال حمراء. يلا بقيت مسكين نسيبي حامل عليا، وبقيت كنقول له اويلي عادل هرستيه، بقى مسكين غنصدم وواقف. عادي راه تصدم ليه، بقى واقف ليه تصدم. كوانسه حدا الثلاجة وكنقول له اويلي عادل هرستيه، بقى مسكين غنصدم. نياتنا خوتي راه كيتسالاو ليا والله المقالب. هذا راه الا عندكم كارثة. شي مقالب كتبوهم ليا في التعاليق، راه كيمشيو لي الافكار وتهلاو. هذا الولد كارثه، هذا الولد هذا.